يا مرحبا بكم قناة إلي ديزاين. فيديو هذا اليوم راح نتعلم شلون نسوي يخنة الفطر مع البطاطا. وخلينا نشوف سوا شنو نحتاج. بالبداية نحتاج شوية لحم مثلون، لحم دجاج أو لحم عادي حسب رغبتكم. حنحتاج هنا فطر، وحنحتاج بطاطا وبصل. حنحتاج هنا ملح وبهارات مشكل حسب رغبتكم. حنحتاج ماجي كذلك. بالبداية نبلش ننظف الفطر بقطعة تكون مبللة. ننتبه جيدا انه ما ننظف الفطر جوا الماي، لانه الفطر عبارة عن اسفنجة شكو شي مصة، فبالحالة احنا الأوساخ راح ندخلها ببطن الفطر. بعد ما ننظف الفطر نقطع بهذا الشكل. نضيف أول شي مقلاة أو قدر قليل من الزيت، وبعدين نضيف البصل، نقلبه لحد ما يذبل شوية. نرجع نضيف اللحم، أنا ضفت هنا شوية لحم ودي نضي نكهة لليخنة حتى يطلع طعمه أطيب. بعد ما يستوي اللحم ويذبل البصل شوية، نرجع نضيف البطاطا بعد ما قطعناها بهذا الشكل. أنا بالنسبة لي هنا أنا ما قشرت البوتيتا، لأنه الفايدة الأكبر مالتها تكون بالقشرة. فمجرد إنه غسلتها ونظفتها عدل، بعدين رجعت ثرمتها وضفتها للبصل. بعدين نرجع نضيف الفطر بهذا الشكل. نقلب المواد كلها. إذا كنتوا جديد بالقناة لا تنسون تسوون سبسكرايب للقناة، تشتركون بقناتي، تفعلون زر الجرس حتى لكم يوصلكم الإشعارات أول بأول. هذه وصفة جدا سهلة وعملية، ممكن تكون للفطور أو للسحور حسب رغبتكم. نضيف بعدين الماجي، ونحرك. ونضيف أيضا البهارات هنا حسب رغبتكم. أنا هنا ضفت شوية قشر برتقال، تقدروا تضيفون شوية قشر ليمون كذلك حسب رغبتكم، حتى ينطي نكهة أطيب لليخنة. ارجع ضفت شوية ماي حتى ما تكون ناشفة. وأساسا الخضروات نطت شوية ماي. بهاي الحالة صارت عندنا اليخنة جاهزة. يا رب تجربوها وإن شاء الله تعجبكم، وشكرا لكم.